FM، الكلمة ليك. في الكورسة اللعبة اليوم فيها محمد علي 188، خالد 715، محمد علي 203، وسام 638، نور الدين 150، محمد امين 490. فيها زاد هيكل 771، فيصل 400، رضا 36، عماد 403، وائل 051. وفيها زاد عصام 334، محمد علي 746، ومحسن العباسي عبيبسي هكا عباسي 86، جعفر الدغيس 657، جمال 525، ويونس 594. هذوما الاسامي اللي معنا اليوم، ان شاء الله مربوحه للناس الكل. عملية القرعة موجوده، الاوراق هما موجودين هوني، صدام قاعد يصور. نعملوا l'essai كيما العادة ونشوف. voilà، لا نعمل غير essai، من غير essai، ترى كل واحد يعمل هكا يدور. voilà، قاعدين نعملوا في القرعه، نخلطوا في الاوراق الكل. مالك اليد البريئه. بريئة وطويله. voilà، بعد لا تحركوا مليح باش نعملوا توا عملية القرعه. نزار، انت اللي باش تجبد الورقة الرابحة اليوم، شكون باش يربح معنا ال 100 دينار؟ او نحس في الميكرو. للشفافيه تنجموا تتفرجوا في الفيديو على ال page Facebook نتاعنا، معناها باش تقولوا. الورقة موجوده. الورقة خرجت. في يدي، الورقة موجوده. اللي ربح اليوم عنده numéro 5 اللي هما خالد، نور الدين، وائل، جعفر، جمال، يونس. اللي عندهم numéro 5 هما خالد، نور الدين، وائل، جعفر، جمال، يونس. اللي ربحوا اليوم عندهم الخمسة والواحد اللي هما خالد وائل. اللعبة بين خالد ووائل، حسب رأيك مالك خالد ولا وائل؟ برا نقولوا وائل. برا تقول وائل. خالد ولا وائل؟ وائل. أنا بدي نقول وائل. ألف مبروك وائل. 051 ربح معنا اليوم 100 دينار من اهداء كاب FM، مبروك عليك. والله العظيم كنت حاسسها. ما عجبنيش. الناس كل تقولها. الناس كل حستها. لا ورسم انت كنت حاسسها اليوم باش نربح. بالحق. فاهمك ولا؟ قداش عندك انت تلعب في الكورس؟ لعبت 3 مرات. 3 مرات هكا. مرة لا وتفصل الجاتو. ذكرتها ولا لا؟ ومرة خلطت مخر ما قيتش نهار القرعة ربح فيها الحاج 294. ما خلطتش مع عتيقيت طلعت هي الورقة. احساسي كاكا انا وستيك والنبل نسمع في الراديو قلت والله ما نشارك اليوم، حبيت 4 بلايص هبطت في المريزقه في الخلوفه قعدت تطلع معي وقفتني بلاصة قلت له حاجة الحمامات قلت له لا نخلط على الكورس. مبرمج على الكورس اليوم 1000 مزور وما كانتش في الفارغ، كانت في المليان. كي قلنا numéro 5، كي قلنا به، كي قلنا الخمسة واحد بين خالد وبين وائل، توقعت قال لك حاسس من ثنيه. والله حاسس من ثنيه، نقسم بالله العظيم حاسس مش نربح. وشنو هي حاسو كي انت حسيت اللوطه يا جماعة؟ هاي 15 تاكسي اللي لوطه الباقي كله شنو حصل؟ الف مبروك، الف مبروك، يعطيك الصحة. شي موزيكا تحب تسمعها مثلا؟ نجم نحطوها غدوه. نحب نسمع. نسيت. غناها شوي، غناها انت معلم وانا سعد المجرد. سعد المجرد، سعد المجرد غناها نزار déjà هذيك. انت شوفور؟ هاي شوف تهدال مولا التاكسي انت معلم. لا ما باي بطاقتي وراقي كهرباء. لا يعطيك الصحة، شكرا لك وائل. عندك على شكون تحب تسلم وائل؟ تحية للزملاء التاكسيستية الناس الكل. الناس الكل حسوا متملح وائل. متملح جملة وائل. كاب FM، الكلمة ليك.